انيس، يظهر لي نادي الصفاقسي معناها بداية باهيه وهدف مبكر، ومن بعد ما عرفش كيفاش يحافظ على النتيجه. صحيح، سجلنا هدف في ربع ساعة الاولى ظهر لي، ومن بعد ديك قبلنا زوز اهداف وضيعنا اهداف. نتصور انه الماتش الثاني على التوالي وقاعدين نضيعوا في برشا بونتوات. ضد l'Espérance ما تنجمش تخلق 9 و10 فرص، donc باش تخلق ثلاثة أربعة يلزمك تمركي منهم. ضيعنا، هذيك هي الكرة. يلزمنا نعرف كيفاش نخرجوا من السلسلة السلبية اللي تعدينا بها. تو في الجمعة هذه قدامنا ماركاتو، ان شاء الله نحاولوا نحسنوا الملاعبيه. ان شاء الله اللي باش يخرجوا ربي يوفقهم، ان شاء الله نوفقوا احنا في انتداب الملاعبيه اللي باش يعوضوا الملاعبيه الخارجين. معناها وانت حكيت على الملاعبيه اللي باش يخرجوا، معناها نقولوا اللي فما الملاعبيه ذوما فقدوا التركيز، معناها في المقابلة هذه تحسهم هكا تاثروا شويه، حتى العطاء نتاعهم تقلص. اكيد متاثرين، هذيك حاجة نعرفوها. قاعدين نجريو في الوضع هذا الصعيب. علاش قلت لك وضع critique في النادي الصفاقسي قبل الماركاتو؟ يقرب الماركاتو ممكن تتبدل برشا برشا حوايج. عندهم حق، ملاعبيه صغار و sollicités في équipe ات البرا، donc يخمم شويه. صحيح هو بدنه معاك، مخه لبرا. كما قلت الموضع صعيب ويلزمنا نعرف كيفاش نتصرفوا فيه. الكم الهائل نتاع الفرص اللي ضايعة اللي تنتجها قدام فريق كيما الترجي الرياضي يطرحش مشكلة اللي في الانتدابات؟ يلزم معناها un buteur، معناها تستحق النادي الصفاقسي buteur معناها. bien sûr، bien sûr. النادي الصفاقسي مش حيد اليوم ضيع ولا ضد قفصه ضيع، يسحق buteur. عندنا مده نلوجوا على buteur بعد ادريسا ما النادي الصفاقسي ما انتدبش buteur. ممكن من اولويات النادي الصفاقسي buteur ان شاء الله في الماركاتو القادم. فما اتصالات هكا ممكن توا معناها فما اتصالات مع جهات معينة ولا؟ فما، لا، فما اسماء مازال اتصالات، لا ما فما اسماء. انتداباتنا كلها مربوطة بشكون خارج قبل. لازم نعرفوا شكون باش يخرج باش نعرفوا شكون ننتدبوا، لكن حتى كان قاعدين الاولاد الكل باش attaquant لازمنا في النادي الصفاقسي، لازم ننتدبوا مهاجم.